السلام عليكم. شفت ايه؟ كيوب سكيل على الواي 2 كده اهو. كنترول ايه سكيل عشان يعمل ابلاي السكيل. هيت مود تخش الفيس ده كده اهو. اكسترود سكيل اكسترود حته كده بس كده. اي اكسترود اي سكيل على الواي كده اهو. جي شيفت زد عشان يعمل على كل المحاور ما عدا الزد. هنا كده اكسترود على الزد كده اهو. اي اكسترود اكسترود سكيل اكسترود. الجزء التاني نعمل هنا كنترول ار هنا كده عشان نحدد الفيسز دي كده اهو. اكسترود للخارج كده. نحدد الايدج دي والايدج دي وجي على الاكس عشان يعمل لنا الميول ده كده. اول حاجه نحط روب هنا اهو في الجزء ده كده عشان اللي هي الجزء اللي قسم الباب كده اهو. نحدد التلات اجزاء دول. اي مرتين الت اي along normals. اي تاني الت اي دول هياخدوا ماتيريال لوحدهم. نحدد دول برضه نفس الفكره. اول حاجه اي سكيل على الزد جي زد كده. شيفت ايه سيركل نخفي كده الكيوب ده مؤقتا. سيركل كده 7. نمسح كده فيرتسز اف تطلع الواي 90 مش 90 اه يعني اللي هو ايه واخدة ميلة كده. بعدين اكسترود الضلع ده كده. صغر شوية بس. حط array modifier شفت ايه بلندر بتاع الاكس 90 كده بتاع زد 90. بس نحطها هنا اهو كده بالظبط. شيفت وكليك يمين دوس كليك يمين اوريجين تو 3 دي كارسر اللي هو ده. بعدين جيومتري تو اوريجين شوف جابها لك انا على طول شيفت ايه بيزير كيرف جي زد كده نطلعه. قطع الاكس 90 اديت مود عشان ايه نميل الكيرف كده شويه. شيفت ايه نبعدها كده شويه عشان نشوفها. نختار الكيرف الاولاني اللي عملناه. نروح على الجيومتري اوبجكت ونختار السيركل اللي احنا عاملينها. طبعا ده كبير جدا. سكيل كده اهو. سكيل كمان. لو عملت شيفت دي بص يعمل لك صورة تانية. نيجي هنا في الاعداد بتاعته نخلي دي مثلا نكبر الرقم ده مثلا نخليه 24 نزله بتاعت شوية كده. اسطنه كده. نعمل الماتيريال. اول حاجة نحدد الاوبجكت الرئيسي ده نضيف نيو كده اهو. ماتيريال تانية نعمل لون اصفر كده. وهنحدد الاجزاء اللي احنا عايزينها بالاصفر. الجزء ده كده الجزء ده الجزء ده الجزء ده كامل كده.
نيجي هنا على الماتيريال الاصفر ندي اساين، ممكن نغير كده على الاصفر ده طوالي شوية. نضيف ماتيريال تانية نيو، نعمله اسود ميتاليك، بوينت 2 مثلا هنا وبوينت 1 هنا، خلي لونه رصاصي كده شوية. الأجزاء الإيه الميتاليك، يعني مثلا عندنا الأنابيب دي هتبقى إيه الأسود الميتاليك ده. شايف إن هو فاتح زيادة أو رفن زيادة، ممكن تقلله مثلا. الإيد دي مثلا هتبقى ميتاليك. عندنا الجزء ده والجزء ده والجزء ده والجزء ده هنعملهم إزاز، ماتريال جلاس يعني. نيو أساين، ولع الترانسميشن على الآخر، فعل ألفا بلند والغي شوبك فيس، وفعل سبيس سكرين ريفراكشن، ونروح على اعدادات هنا اهو سكرين سبيس ريفليكشن، فعل الريفراكشن. كده هو ايه بقى ازاز يوريك اللي ورا. عايزين هنا اهو اول حاجة نفعل ابلاي للموديفاير، وهنحط طبعا 2 ماتيريال، الابيض اولا بعد كده الاصفر. نخش على الايديت مود، حدد واحدة بحرف ال، سيب واحدة ال هكذا، وتيجي اساين. انا جبت صورة تلاجات وكده من على النت عادي، فهنعمل شيفت ايه images image as planes. لو مش موجود عندك، لا في ادون لازم تفعله اسمه import images as planes، موجود في كل جهاز يعني. تيجي هنا اهو تخليها emit، لازم تعمل الخطوة دي، تخليها مثلا هنا 10 ودوس import سكيل كده. تلاقي الفا بلند خليها الفا هاشت، بس كده ايه ظهر بس خفيف خالص، محتاج تظبيط شوية. تيجي هنا في الاي او ار بتاع الازاز وتقلله كده شوية، اللي هو بحيث ان هو ايه مبقاش ثابت يعني.